لما بتيجي تعمل سيرش على حاجه في جوجل وكتبتها غلط، جوجل بيعمل لك اوتو كوركت ويكتب لك الصح. انا جودي وسام، وتعالوا نعمل برنامج مصغر على الموضوع ده. خش على موقع جمال تك، كورسات، سي بلس بلس، lesson 20 question 2. برنامج يسجل 3 اخطاء لكلمه جمال، ولو المستخدم دخل اي كلمه من ال3 كلمات دول يساله do you mean جمال yes or no. لو المستخدم كتب yes يطبع له موقع جمال تك، ولو كتب no يطبع له wrong URL. تعالوا نكتب الكود. هنعمل include لماب و include لstring. هعمل ماب string و string هسميها ام، وبعدين اقول له لو دخل لي في الماب دي كلمة مثلا جمال ام واحدة كده، هنخليها احنا equal do you mean جمال تك، نحط له yes or no why و then و question mark. بعدين نعمل زيها 2 تانيين بس نغير الأخطاء. يعني مثلا هنا نخليها الجمال، أو ممكن نكتب مثلا في ناس بتحط ام واحدة كتبت دبل ال، فهنعمل string a و string x و string y equal y. بس هنحط double quotation عشان one quotation ما تنفعش في الstring. ونعمل for int I equal 0 I smaller than 3 عشان نخليه يدخل 3 مرات بس. I plus plus اعمله cout search a word and line. بعدين هعمل cin x، اقول له if m dot find x not equal m dot end، يبقى هتسي out m of x. طب ايه اللي احنا كتبناه ده؟ السطر ده بيدور على الكلمة اللي اليوزر دخلها في الماب، لو لقاها هيطبع ال m of x بتاعتها اللي هي do you mean جمال تك yes or no. نحط بس البريس بتاعتنا عشان لما نيجي نعمل else. تمام، دلوقتي هو كده بيسأله do you mean جمال تك yes or no، فهيدخل لي يا yes يا no، فهنعمل cn لل a وهنسأله if a equal y اللي هي اصلا كانت equal حرف ال y، يبقى هتعمل ايه cout www.جمال.tech. طيب لو ده ما حصلش else، يبقى cout sorry strong URL. طيب لو هو اصلا ما لقاهاش في الماب اللي هي الاف الاولانيه خالص، نطلع بره البريسز بتاعتها ونعمل else. هنعمل برضو cout strong URL. بس تعالوا ننظم الكود ونحط and line. يعني نعمل run.
نكتب مثلا اول مرة جمال بالطريقة دي، قال لي دي من جمال تك، فهقول له يس، طلع لي دي URL الصح. طيب تعالوا نكتب مرة حاجة برضو من اللي هنا، يعني مثلا هنقول له نو المرة دي، قال لي strong URL. طب تعالى نكتب خطأ مش موجود في 3 أخطاء دول أصلا، يعني مثلا نكتب جمال 3M كده، طلع لي على طول sorry it's wrong URL. أنا كده خلصت، ده الحل بتاعي. لو عندك أي حلول تانية اكتب لنا في القاعدة.